اللهم اهدنا فيمن هديت، اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما اعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، انك تقضي ولا يقضى عليك، انه لا يذل من واليت ولا يعز من عليت، تبارك ربنا وتعاليت، لا ملجا ولا منجا منك الا اليك. اللهم انت ربنا لا اله الا انت خلقتنا ونحن عبيدك، ونحن على عهدك ووعدك ما استطعنا، نعوذ بك من شر ما صنعنا، نعوذ بك من شر ما صنعنا، نبوء لك بنعمتك علينا، ونبوء بذنوبنا، فاغفر لنا فانه لا يغفر الذنوب الا انت. اللهم اغفر لنا الذنوب التي تهتك العصم وتنزل النقم، اغفر لنا الذنوب التي تنزل البلاء وتقطع الرجاء وتهمس الدعاء، اغفر لنا الذنوب التي تحول بيننا وبين رضاك عنا، اللهم اغفر لنا الذنوب التي تحول بيننا وبين رضاك عنا، يا رب اللهم انا ظلمنا انفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب الا انت. يا رب ان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين، اغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا انك انت الغفور الرحيم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات، اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم، اللهم اعتق رقابهم من النار، اللهم ادخلهم الجنة بغير حساب ولا سابقة عذاب، اللهم ارفع درجاتهم الى الفردوس الاعلى، اللهم ارزقنا برهم احياء وامواتا، اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا وعن ابائنا وامهاتنا واخواننا وازواجنا وذرياتنا وكل من له حق علينا ولعلمائنا ومشايخنا، اللهم اجعلنا من عتقائك في هذا الشهر الكريم، اللهم لا تحرمنا خير ما عندك بسوء ما عندنا، اللهم لا تحرمنا خير ما عندك بسوء ما عندنا، اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم اغفر لنا وسامحنا واعف عنا، اللهم انا نسالك العافيه في الدنيا والاخره، اللهم انا نسالك العافيه في الدنيا والاخره، اللهم انا نسالك العفو والعافيه في ديننا ودنيانا واهلنا ومالنا، اللهم استر عوراتنا وامن روعاتنا، اللهم احفظنا من بين ايدينا ومن خلفنا وعن ايماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك ان نغتال من تحتنا، اللهم اغفر لنا وسامحنا واعف عنا، يا رب اغفر لنا وسامحنا واعف عنا، اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم يا ربنا لا تعاملنا بميزانك وعدلك ولكن باحسانك وفضلك وعفوك، اللهم يا ربنا ارحمنا فانت من الراحمين، ولا تعذبنا فانت علينا قادر، والطف بنا مما جرت به المقادير، يا رب انت الغني عن عذابنا ونحن الفقراء الى رحمتك، فاغفر لنا وارحمنا انك انت الغفور الرحيم، اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم باسماعنا وابصارنا وقواتنا ابدا ما ابقيتنا، اجعل الوارث منا واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا اكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا الى النار مصيرنا، واجعل الجنه يا رب هي غارنا وقرارنا، اللهم ارزق علينا من بركاتك وفضلك ورحمتك، اللهم ابسط علينا من بركاتك وفضلك ورحمتك، اللهم احمنا بحلالك عن حرامك، واغننا بفضلك عمن سواك، اللهم وسع لنا في ارزاقنا وعطائنا، وفي عطائنا، وارزقنا البركه فيهما،
اللهم أتم علينا نعمتك وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة. اللهم وفقنا لقيام ليلة القدر إيمانا واحتسابا. اللهم إنا نسألك خير ما في هذه الليلة وخير اللهم إنا نسألك خير هذه الليلة وخير ما فيها. إن كانت هذه ليلة القدر فاكتب لنا واقسم لنا فيها أوفر الحظ والنصيب وآتنا أفضل ما تؤتي عبادك الصالحين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم بارك لنا في ذرياتنا. اللهم أصلح لنا في ذرياتنا. اللهم قر أعيننا بصلاح أولادنا وبناتنا. اللهم أنبتهم نباتا حسنا. اللهم حبب إليهم الإيمان وزينه في قلوبهم وكره إليهم الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا إلى الحق من الراشدين. اللهم جنبهم واحفظهم واعصمهم من الفتن والفواحش ما ظهر منها وما بطن. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث فاصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. يا مقلب القلوب والأبصار ثبت قلوبنا على دينك. يا مصرف القلوب صرف قلوبنا لطاعتك. اللهم يا ولي الإسلام وأهله مسكنا بالإسلام والإيمان حتى نلقاك. وإن أردت بعبادك فتنة فاضطنا إليك غير خزايا ولا مفتونين. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء وبلادنا وبلاد المسلمين. اللهم اصلح بلاد المسلمين في كل مكان. اللهم احفظ بلادنا وبلاد المسلمين من شر الاشرار وكيد الفجار. اللهم قر اعيننا واثبت صدورنا لنصرة الاسلام وعز الموحدين. اللهم في ولاة امور المسلمين لما فيه خير البلاد والعباد. اللهم ول امورنا خيرنا ولا تولي علينا شرارنا. اللهم اجعل ولايتنا فيمن خافك واتقاك واتبع رضاك. اللهم عليك بالطغاة الظالمين الذين يخالفون شرعك وسنة نبيك. اللهم أتم علينا نعمتك وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة. ربنا دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. وصلى الله وسلم وزد وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.